مساء الخير يا ولاد، مساء الخير عليكم. مرحبا بكم في لاشين يوتيوب كور دو مات دي زد. راني نكتبها لكم باش هكذاك vous allez vous abonner. Les مازال ما ils se sont pas encore abonnés, je vous invite à vous abonner باش هكذاك ما تراتيوش. كليكي sur la petite cloche هذيك باش يلحقوا لكم لي فيديو، ما تراتيوهمش، باش ما تراتيوش المعلومات الجيدة اللي نقدمها، وان شاء الله اللي تكون ان شاء الله في فائدة الجميع ان شاء الله يا رب عزيز، ويكونوا التلاميذ تاعنا يستفيدوا منهم ويكونوا قافزين في الرياضيات ان شاء الله هكذاك، باش يكونوا قافزين ان شاء الله في حياتهم. فوالا سي سكو جو فولي دير. Voilà, même si en tout cas, même s'ils sont pas bons en mathématiques, إن شاء الله يكونوا قافزين في حياتهم. Voilà. Donc في هذه الحصة إن شاء الله رايحين نشوفوا الطريقة اليابانية للضرب. La méthode japonaise هذه qu'elle consiste à quoi? À interpréter، يعني نحول الأرقام هذوك، الأعداد هذوك نمثلوهم بأعمدة ولا بخطوط، نمثلوهم باش نلقاو وليو نديرو جدول الضرب اتسيتيرا نديروه بالجمع دائما. مثلا واش راني حابه نقول؟ المثال الاول هي طريقه كما اللعبه، هي طريقه ممتعه. 12 بالك كاينين اللي يضحكوا كي نقول باللي طريقه ممتعه ولا طريقه شيقه ولا اللي تري اميزونت، ولا يضحكوا يقولوا مات وطريقه ممتعه. والله croyez moi, concentrez-vous, نتوما vous allez déduire باللي c'est une méthode très, c'est des méthodes, c'est des astuces très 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 amusantes. Voilà. هنا هذه الطريقه تاع la méthode japonaise elle consiste à interpréter chaque chiffre, chaque nombre عفوا بأعمدة. هذا لو بروميير نومبر هذا 12 نمثلوه بخطوط أفقية، ولا كاينين اللي يمثلوهم بخطوط مائلة. هنا من الأسهل باش ما تروح لكمش شوية المعلومات، نمثلوها هنا واحد نمثلوه بخط واحد فقط أفقي، 2 نمثلوه بخطين أفقيين، 1 2. دونك هذا يمثل 1 من الفوق للتحت، هنا يمثل 2. نفس الشيء بالنسبة ل 13، بصح 13 نمثلوه عمودية، 1 هذا من اليسار إلى اليمين، هنا 3 دونك نمثل 3 خطوط. فوالا دونك هنا هذا يمثل 3، هذا يمثل 1. هنا عندنا 3 كومبارتيمون، 3 مناطق. المنطقة هذه منطقة تاع النقاط المشتركة، وهنا الحمد لله عفوا، والمنطقة الوسطى هذه هي. داكو دونك عندنا 3 مناطق، ومن بعد نجمعوا واش كاين في كل منطقة. نبداو من المنطقة هذه لتحت، نروحوا هكذا المنطقة هذه، نشوفوا شحال النقاط المشتركة، 1 2 3 4 5 6. هنا كاين 6 نقاط مشتركة. دونك نعاودو نكتبو هنا العملية تاعنا 12 في 13 يساوي، نبداو 6 نبداو هو رقم الأحد، هذا يمثل رقم الأحد، هذا الوسط هنا عشرات وهنا مئات. دونك هنا 1 2 3 4 5، دونك 5. وهنا كاين شحال النقاط المشتركة؟ 1. Vous voyez pas بلي سي amusant كوم سي راكو تلعبوا. 12 في 13 يساوي 156. Et vous pouvez vérifier ça بلا calculatrice. المثال الثاني نديرو أيضا جداء عددين، بصح هنا مختلف بالنسبة للآخر. دونك 34 في 31.
نبداو دائما هذا نديروه افقي وهذا عمودي، دونك هكذا الف افقي وهذا عين عمودي. دونك الافقي هذا هنا افقيا 3 نبداو قبل من الفوق لتحت 3 وهنا لتحت 4 1 2 3 4 31 من اليسار لليمين 1 2 3 ثم 1 دونك هذا يمثل 3 4 وهنا 31 داكوغ. ايضا هنا عندنا 3 كومبارتيمون 3 مناطق، هذه وهذه وهذه المنطقة الوسطى فوالا عفوا. دونك نعاودو نكتبو 34 في 31 يساوي عفوا نكتبوها هنا باش يكون عندنا شوية المكان. دونك هنا شحال كاين 1 2 3 4 هذا هو رقم الآحاد. نروحو للمنطقة الوسطى نحسبو 1 2 3 كسوسوا تبداو منا ولا منا صحيحة 1 2 3 نقاط التقاطع 4 5 6 7 8 9 10 اوب هنا سا ديباس 10 هنا باغ كونطخ في الوسطى 5 هنا سا ديباس 10 نعاود 1 2 3 4 5 6 7 8 9 11 12 13 14 15. دونك واش نديرو نكتبو 5 ونحتفظ بواحد واحد تاع الاحتفاظ كما تفاصون كما لي برينسيپ تاع الاعداد العمليات الاخرى نضيفه للرقم الذي يليه يعني لهذا المجموع 1 2 3 4 5 6 7 8 9 زائد 1 هو 10 فوالا. دونك 34 في 31 يساوي 1054 ولا حبيتو نديروه فيت في بلا كالكولاتريس 34 في 31 يساوي 1054 هذا. دونك نزيدو مثال آخر باش تفهموا أكثر. نزيدو مثال آخر كامل في الرياضيات هي عبارة عن أمثلة رياضيات لازم تشبعوا أمثلة وتشبعوا التمارين باش يترسخوا كامل المعلومات. دونك 23 في 14 دائما هي أمثلة مختلفة طبعا ممسي فيها رقمين بصح هي أمثلة مختلفة. دونك نبداو خطين أفقيين على حسب 2 ومن بعد 3 نديرو 3 خطوط أفقية وهنا عندنا 1 اوتوماتيكمون هنا يكون عندنا 4 فوالا. وهنا عندنا 3 كومبارتيمون أيضا. هذه الأمثلة الثلاثة فيهم هي كامل أمثلة اللي فيهم 3 كومبارتيمون 3 مناطق بصح مختلفة. المثال الأول فيها 3 مناطق الناتج فيه 3 أرقام والمثال الثاني فيه 3 مناطق بصح في الوسط هذاك يلتباس 10 المجموع ديالهم المنطقة الوسطى. هنا في المنطقة الأولى نشوفوا واش كاين نحسبوا شحال كاين الناتج تاع الآخر النقاط المشتركة 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 أكثر من 10 12. دونك واش نديرو نكتب 2 ونحتفظ بواحد واحد هذا نحتفظه لكي نضيفه للمنطقة الثانية 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 زائد واحد هذا صافي 12. دونك نكتب 2 وواحد هذاك زيادة باسكو لقينا 12 واحد هذا زيادة نضيفه للمنطقة الأولى 1 2 3 دونك لقينا 322 23 في 14 يساوي إلى 322. فوالا. نمر الآن إلى أمثلة
اللي فيها مثال آخر اللي يحتوي على الصفر، أحد العددين فيه الصفر. كيفاش نديرو؟ مثلا 25 في 30. 30 هنا فيه الصفر، كيفاش نديرو؟ كيفاش نمثلوه؟ دونك بالنسبة لي 25 نديرو خطين هنا، ثم 5 خطوط أفقية لتحت، 2 3 4 5. بالنسبة لي 3 هنا نديرو 5 خطوط عمودية، عفوا 3 خطوط عمودية، والصفر هذاك سواء تحطوه برقم بلون ديفيرون ولا بنقاط متقاطعة. يعني جو كونساي تحطوا النقاط المتقاطعة باش ما تديروش النقاط هكذا بوانتيي ولا بخطوط متقاطعة، باش ما تخلطوش هنا في المناطق هذوك وتلقاو النقاط هذوك تاع المشتركة. دونك الكومبارتيمون، المنطقة كاين 3 مناطق ايضا، كاين هذه وكاين هذا. انا لو برانسيب باش ما تريعلكمش، دائما في الجهة وين كاين الخطوط المتقاطعة هذيك ما كانش نقاط التقاطع، يعني الصفر هنا باش نحسبوه ما نحسبوش هذو، ما كانش باسكو هنا صفر، دونك هنا صفر، اذا نضع صفر. وهنا ايضا صفر، دونك هذو برك اللي نجمعوهم، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 بيسك 15. دونك نكتب 5 ونحتفظ بواحد نضيفه للمنطقة الأخرى، 1 2 3 4 5 6 زائد 1 7، دونك يساوي 750. دونك شحال قلنا؟ 25 في 30 يساوي إلى 750. ثم نمر إلى المثال ما قبل الأخير، المثال الخامس. المثال الخامس هنا باش تشوفوا كامل الوضعيات كيفاش يقدروا الأعداد تكون، العمليات تقدر تكون. فوالا 211 في 23. هنا أحدهما يتكون من 3 أرقام والآخر من رقمين. كيفاش نديرو؟ دايما عندنا 2 ومن بعد 1 ومن بعد 1 هكذا نمثلوه. وهنا ومن بعد شحال حبك فيه ولا فهمتوا هذه الطريقة، شحال حب فيه الأرقام، العدد هذاك تقدروا تمثلوه بلي ليني هذا. وهنا 3 2 3. هنا باغ كونطخ لي كومبارتيمون المناطق، تشوفوا نتوما كل منطقة مع اللي تقابلها، كل منطقة مع اللي تقابلها. كيما هنا باغ اكزومبل، هنا على شكل مستطيل، كل رأس مع الرأس الذي يقابله. هذه منطقة وحدها، هذه وهذه منطقة وحدها. ومن بعد المستطيل هذا الرأس مع هذا الرأس مع بعض، هذا مع هذا مع بعض نجمعوهم، وهذه المنطقة مع بعض هكذا باش ما تريعلكمش كل رأس ولا كل زاوية مع التي تقابلها. دونك هنا نبداو نحسبوا 1 2 3. إذن العدد الأول هو 3، الرقم الأول هنا من العدد هذاك هو 3. ومن بعد هنا 1 2 3 4 5، دونك يجي من بعد 5. 1 2 3 4 5 6 7 8، وأخيرا 1 2 3 4 4853. ما كاش أبسط طريقة كيما هذه جاب لي ربي، يا با بلو سامبل كو سا. ما تحسبوا، ما ديروا جدول الضرب، ما ديروا ميم سي جدول الضرب مهم جدا جدا جدا، جو دي ونعاودها، مهم جدا جدا في كامل لي نيفو، بور تو لي نيفو. فوالا. الوغ ثم المثال الأخير وهو المثال السادس. 205 هنا فيهم في 2 رقمين 3 أرقام،
فيه 312 واحدهما فيه الصفر، هكذا باش تتخلط بيان كوم يلفو. دونك نبداو منا، عندنا 2 ومن بعد صفر، دونك نديرو بلي تغي هادو ديسكونتينيو، ومن بعد 5 1 2 3 4 5. الوغ 312 دونك كاين 3 1 2 3 ومن بعد 1 ثم أخيرا 2. هذه هي الضربية ديالنا. فوالا، ومن بعد نروحوا للمناطق، نروحوا لكل المناطق. هنا عندنا المنطقة هذه باينة، هذوك كل وحدة، كل رأس ولا كل زاوية تقابلها، كل زاوية التي تقابلها، دونك هذه تقابل هذه، دونك هذه المنطقة أيضا وحدها، ما ديروهاش مع هذه وحدها، باسكو هذه تتلاقى مع هذا المنطقة. هنا صوتيتها فوالا، ومن بعد هذه وهذه وهذه مع بعض، فوالا، ومن بعد هذه مع هذه، فيها 5 مناطق، كل وحدة تقابل الرأس ديالها، هذه متقابلة، هذه وهذه متقابلة. ولا رعت لكم خلاص، بداو بزوج هذو نحيوهم، ومن بعد زوج هذو، واخيرا يبقاو لكم 3 في الوسط. نبداو نحسبوا الان النقاط المتقاطعة، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. اوب، دونك نكتبوا 0 1، هذا تاع الاحتفاظ نزيدوه للمنطقة اللي جاية من بعد، دونك نكتب 0 هنا. نحسبوا هنا، ما نحسبوش قلنا باسكو هي خطوط متقاطعة، دونك ندوزو ديريكتومون لهنا، 1 2 3 4 5 زائد 1 هذاك تاع الاحتفاظ صافي 6. ندوزو للمنطقة الأخرى، 1 2 3 4، هنا ما نديروهاش باسكو نقاط متقاطعة، 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 19، دونك نكتب 9. 1 هذا نضيفه للمنطقة الأخرى. 1 2 هنا ما نديروش باسكو هذا على شكل عبارة عن 0، دونك 1 2 زائد 1 هذا صافي 3. وهنا شحال كاين؟ 1 2 3 4 5 6، دونك 63960. نديروها 205 multiplié par 312 égale 63960، 63960. فوالا، هذا هو الدرس تاع اليوم. ان شاء الله تكونوا فهمتوها هذه الطريقه، ولا كما قلت لكم اشاك فوا اللي ما فهمتوش ان اكزامبل دائما حبسوا، حطوا لا فيديو مقبل، عاودوها للديبي كي يكمل ليكزامبل، عاودوه للديبي باش تفهموه اكثر، هكذاك باش لي زيكزامبل اللي جايين دائما نتوما تعاود ديروهم وحدكم، comme ça vous allez assimiler mieux. Voilà. Donc je vous attends inchallah pour la prochaine vidéo. Soyez nombreuses et nombreux à vous abonner وهكذاك باش يكونوا بلوس الاقتراحات اكثر، ويكونوا لي زيدي اكثر، ويكونوا نتعرف على لي لاكون تاع لي زيلاف بلوس، يعني le besoin et la demande تاع les élèves ce dont ils ont besoin، même les mamans اللي راهم يشايفيني، même pour les élèves تاع البريمير، ولا حبيتوا ندير لكم des cours spécial spécifique، c'est-à-dire كاين des cours اللي ما فهموهمش، des leçons اللي ما فهموهمش ولادكم، ندير لكم des vidéos، vous n'avez qu'à les mentionner dans les commentaires. Je vous promets que j'en ferai des vidéos pour eux, spécialement pour vous, parce que mon objectif c'est d'améliorer le niveau des élèves en mathématiques. Bismillah.
وبالمعاونة تاعكم il sera vraiment meilleur. Voilà. À la prochaine, Inch'Allah, la prochaine vidéo, Inch'Allah.